القضية. هذا بس اسبوع ويخلص حكينا، رشح الردناه مو منكم يجينا. هذا بس اسبوع ويخلص حكينا، رشح الردناه مو منكم يجينا. رايدينا يصير واضح مو من احزاب المصالح، رايدينا يصير واضح مو من احزاب المصالح. كل شروط الانتخاب.